بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير وأهلا بكم إلى هذا اللقاء الخاص. قام وفد سعودي يرأسه الجنرال السابق أنور عشقي بزيارة للكيان الصهيوني. هابة شعبية نخبوية حقيقية كبرت أو صغرت، لكنها وقفت ضد هذا التطبيع بكل صوره إلا لماما من الناس المطبعين. هذه الهبة الشعبية أثبتت أن الناس ما زالوا ضد التطبيع، وانطلق وسم كبير سمي سعوديون ضد التطبيع. بل العجيب، فتحت مواقع خاصة في هذا الشأن، حساب خاص تبناه مجموعة من السعوديين والسعوديات هدفه سعوديون ضد التطبيع. خرج بعد ذلك أنور عشقي ومن معه ليقول بأن هدفهم من الزيارة كانت من أجل الوقوف على أسر الشهداء والمحاصرين، وأنه اكتشف أن إخواننا هناك قد حوصروا خلال هذه الفترة. هنا سؤال كبير: كيف استطاع أن يذهب؟ لماذا ذهب؟ من سمح له؟ ثم المعالم الرسمية السعودية تثبت أن المملكة ضد هذا التطبيع، لكن الحيرة ما زالت قائمة بين المثقفين والكتاب، بل حتى بين الناس في كل مكان. كيف ذهب؟ للوقوف على هذه القضية يسرنا أن يكون معنا في هذه الحلقة من استديوهاتنا في الرياض فضيلة الشيخ الدكتور سعد بن مطر العتيبي، عضو الجمعية السعودية للعلوم السياسية. مرحبا بك دكتور. مرحبا، حياكم الله. أيضا ينضم إلينا من استديوهاتنا في جدة الأستاذ جميل محمد علي فارسي الكاتب المعروف. مرحبا بكم أستاذ جميل من جدة وأهلا بك. أهلا وسهلا، مرحبا بك وبالدكتور وبالإخوة المشاهدين. إن شاء الله ما يكون جو جدة حار ورطوبة فبالتالي تتأثر حلقتنا بهذا. على جدة جميلة صيفا وشتاء، ليلا ونهارا. طيب، حياك الله. أبدأ معك دكتور سعد. الحقيقة أنا استغربت هذه الهبة، ليس لأني أعرف أن الناس ما هم ضد التطبيع، لا، هذا الشيء معروف، لكن لأن الناس الذين راهنوا على من يسمون بالمثقفين بين قوسين، الذي حصل الحقيقة أن الهبة شعبية ولله الحمد، رجال ونساء صغار وكبار، فثبت من خلال هذه الهبة الرافضة أن الناس أو أن غالب الناس أكثر وعيا بمثل هذه القضايا مما يعتقده السياسي أو المثقف أو غيره. لماذا نحن ضد هذا التطبيع؟ بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحقيقة ليس هذا مستغربا، بل هذا هو العادي. نعم. والوسم الذي ظهر سعوديون ضد التطبيع، الحقيقة أنا لتحفظ عليه، لأن الحقيقة المسلمون ضد التطبيع. هذا الحقيقة أن يوجد شذوذ، هذا طبيعي جدا، وسيأتي أمثلة لهذا حتى في العصر النبوي أتى شيء من هذا القبيل من بعض الفئات. لكن هنا الحقيقة فيها قضية أيضا مهمة جدا، يعني تجعل الناس فعلا يتشربون هذه القضية. قضية فلسطين، قضية الأقصى، هذه قضية أمة، فموجودة في وجدان الصغير والكبير والذكر والأنثى. أمر لم تستطع معاهدات التطبيع ولا فعالياته ولا كل الإعلام أن تؤثر عليه. هذا شيء جعله الله كأنه نوع من الإجماع في الأمة الذي لا يمكن أن يهز. هذه القضية الحقيقة ينبغي أن يعيها الجميع، السياسي وغيره، لأن هذه قضية لا تقبل يعني الذوبان مع الوقت. نعم. كم من متى دخل اليهود واحتلوا فلسطين، ولا زال الناس إلى اليوم في ازدياد في بغضهم وكرههم وحماسهم في تحرير المسجد الأقصى. لكن هنا اسمح لي أبدأ بقضية. هناك قاعدتان قرآنيتان مهمتان جدا في التعامل مع غير المسلمين. نعم. الأولى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم. طيب. هؤلاء المسالمون سواء كانوا يهودا أو نصارى أو بوذيين في أي ديانة كانت، هؤلاء القاعدة بعدم إيذائهم إطلاقا. طيب. بل لهم حقوق ومعروفة في كتب الفقه. القسم الثاني وهي الآية التالية لهذا: إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم. فهذه هي الفئة، وهذا هو الحقيقة الذي يتجه رفض التطبيع إليه. اليهود الذين اغتصبوا، ولذلك أنا دائما أحب أعبر الصهاينة، لأن هذه أشمل من قضية اليهود، أو أخص في الحقيقة من قضية اليهود في معنى من هم الذين بيننا وبينهم إشكال سياسي. طيب. وهم هؤلاء. القضية الأخرى التطبيع من الناحية الشرعية. بلغة القانون التطبيع ليس دستوريا في الشريعة الإسلامية إطلاقا،
فهذه قضية مهمة جدا. إيش معنى؟ لأنه يتعارض مع الثوابت الشرعية، يتعارض مع الإجماع، يتعارض مع النصوص الناهية عن مثل هذا الأمر كما سيأتي إن شاء الله في تأصيل الموضوع. طيب. القضية الأخرى أن مجرد زيارة الكيان الصهيوني مجرمة قانونا ومجرمة نظاما، فمثل هذه القضايا من الطبيعي أن يكون الأمر كذلك. الأمر الآخر مقاومة المحتل في فلسطين حق شرعي، وهذا بمقتضى الأحكام الشرعية المتعلقة بجهاد الدفع وهو فرض عين، وأيضا بموجب قرارات الأمم المتحدة وقواعد القانون الدولي، فهي تعطي للشعوب المحتلة الحق في الدفاع بكل ما تستطيع من ذلك الدفاع بالكفاح المسلح من أجل الحرية. وهنا قرارات أحببت أن أقرأ بعضها، قرأت لكنها واضحة، يعني واضحة صريحة جدا. طيب. يعني في هذا الجانب. فبعد هذا كيف يقال كيف يسمح؟ إضافة إلى مدلول التطبيع في حد ذاته ليس مجرد صلح أو عهد لإيقاف حرب، وإنما القضية فيها شرعية، فيها اعتراف بصحة الاحتلال، فيها معاهدات أخرى إضافية سواء كانت ثقافية، بل وصلت في فترة من يمكن يعني فعالياتها إلى محاولة إخضاع مناهج التعليم في البلاد الإسلامية لهذه المعاهدات وهذا التطبيق. أذهب إلى جدة معي الأستاذ جميل فارسي. الحقيقة حسب التتبع أستاذ جميل لتويتر وفق آليات المهتمين به، أكثر من كتب مجموعة من الكتاب، وأنت واحد من أكثر الذين كتبوا في الموضوع، ولذلك تساءل بعض الناس في تويتر قال هل المسألة عاطفية؟ هل المسألة معطيات علمية عند الأستاذ جمال؟ ما شاء الله في الوسم أنت اللي شعللت الدنيا، إيش القصة؟ والله يمكن أنا أفاجئك إني أنا مع التطبيع ترى. أيوة، أنا فعلا مع التطبيع. شوف يا سيدي، إذا أخذنا باللغة العربية فقط، وطبعا مصدر اللغة الأساسي هو القرآن الكريم، فطبع وكذلك نطبع، يطبع الله، كلها جاءت 11 مرة في القرآن، وكلها جاءت تقريبا بمعنى متقارب، وكلها جاءت على القلوب. يعني كأن تقول في اللغة العربية هي تكون سبب وتكون نتيجة، كأن تقول مثلا طبع الله على قلبه فزار إسرائيل، أو تقول مثلا زار إسرائيل فطبع الله على قلبه. هي سبب وهي نتيجة. لكن سيبنا من المجال الشرعي، لأنه الدكتور موجود، فطبعا حتبقى كارثة لو أنا دخلت في المجال الشرعي أمامه. طيب يعني أيوه. أنت مع التطبيع بهالجانب، يعني يكفينا شر التطبيع. أنا مع التطبيع بهذا الجانب. لا فعلا أنا مع التطبيع، بس مو ما حسب الآية. سبحان الله، يعني الآية طبعا نقدر موقفها الواضح في الطبع على القلوب. أنا بتكلم على كلمة تطبيع، وهي استخراج اللغة، النورماليزيشن، إنك تخلي كل شيء في طبيعته. تمام. أنا في حقيقة مع التطبيع مع إسرائيل. إسرائيل إيش الوضع الطبيعي في تعاملك مع دولة محتلة أرضك وطاردة أهلك ومستولية على مياهها وبتشن حرب؟ الحرب الأساسية كانت كل 10 سنوات تقريبا، 48 56 67 73 اجتياح بيروت 82، ثم تكررت على غزة فأصبحت تقريبا كل سنتين. ما الوضع الطبيعي للتعامل مع عدو زي ذلك؟ المحبة؟ لا طبعا. التطبيع اللي هو طبعهم. إذن يعني. كيف أعمل علاقة طبيعية معهم بصيغة محبة؟ العلاقة الطبيعية معهم هي الصراع الحقيقي. ما تقدر تعمل صراع عسكري الآن، على الأقل احتفظ لنا بوسائل أخرى. مثلا الوسائل الدبلوماسية، علاقات الأمة في معظمها مع أمريكا ممتازة جدا، على الأقل شوية ضغط دبلوماسي معها، مصالحي ومصالحك وهكذا. يا سيدي ما قدرنا نوصل لهذا الحل عند المجال القانوني، ما قدرنا، عجزنا في المجال القانوني، نبقي ورقة التوت الأخيرة وهي المقاطعة. فأنا أسلمهم الورقة الأخيرة مباشرة بلا أي شيء وأقول والله علاقتي معك طبيعية محبة؟ لا، علاقة الطبيعية معه هي العداء الدائم. إذا ما قدرت لصراع عسكري فلتكن مقاطعة، هذه هي العلاقة الطبيعية. هذا هو التطبيع مع إسرائيل. طيب، في نظرك أستاذ جميل، ما الذي جعل الهبة الشعبية بهذه القوة رغم أن الزيارة كما يزعم صاحبها خاصة وأنها بمبادرة شخصية منه؟ شوف يا سيدي، بعض الأحيان
لا يسمح لإنسان بتصرفاته الخاصة إنه يسيء إلى دولته. أنت تروح تصيف في النمسا أو تصيف في باريس، هذا يرجع لك، لكن في قضية سياسية زي كده أنت ما تروح تقابل دولة حكومتك مقاطعتها وحكومتك ترفع لواء مقاطعتها. الآن المملكة هي الدولة الوحيدة الكبيرة اليوم إلا مقاطعة. فبالتالي اللي عنده فكرة مثلا يتكلم مع وزارة الخارجية يقترح لهم اقتراحهم، إنما يروح بنفسه عشان يكسر حدة المقاطعة، أنا أقول له أنت أسأت لدولتك. طبعا أنا لا يفهم من كلامي أبدا إني بحاول مثلا إني ألبس الأمر كلجوء إنسان للدولة ضد إنسان، لا معاذ الله، له أسلوبي ولا أقبل به أبدا. لكن أقول إذا تبغى تحل حل سياسي لابد عن طريق دولتك، إنما حل تجاري أنت تحل بنفسك، القضية الفكرية تحل بنفسك، لكن شيء سياسي يتعلق بأمر الدولة المفروض يتم عن طريق الدولة. نعم. دكتور سعد، الحديث عن التأصيل القضية شرعا، أنت أشرت إلى المقدمتين المهمتين في هذا الجانب، ومنهما ننطلق إلى التأصيل الشرعي، خصوصا أن بعض الناس ألبس قضية التطبيع مجموعة من الفتاوى الشرعية سأمر عليها. دعني أبدأ بالتأصيل الشرعي لها. الحقيقة هناك مسلمات فيما يتعلق بالصلح مع العدو، ومن الضروري أن يكون هناك وعي بها. أولا، الدعوة للتطبيع مع الكيان الصهيوني المحتل داخلة في النهي عن مثل هذه الدعوات الوارد في قول الله عز وجل: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. وهذه نزلت في أناس طالبوا بهذا الأمر بعد الشعور بالهزيمة في أحد، بعد أن انكسر المسلمون في أحد يعني ظهرت مثل هذه الدعوات، فأنزل الله عز وجل هذه الآية ونص على هذا عدد من المفسرين. هذه أول قضية. القضية الثانية، إذا كانت الحرب قائمة بين المسلمين وغيرهم واقتضت المصلحة أو الضرورة إبقائها، أو عفوا اقتضت المصلحة أن نوقف هذه الحرب، إما لأن ليس لدينا استعداد كافي، نعم، أو هناك ظروف أخرى داخلية مثل ما ذكر أستاذ جميل، على الأقل نبقي بقية الأوراق. في هذه الحالة إذا طلب العدو السلم داخل في قول الله عز وجل: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. فهذه قضية إما أن تقتضيها، يعني تقتضي ضرورة حقيقة فيما يتعلق بالاحتلال. القضية الأخرى طبعا وإيقاف الحرب يعني أننا نستعد، وهذه الآية وإن جنحوا للسلم أتت بعد قول الله عز وجل: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. فكأنه إذا كان الإعداد ليس كافيا بالإمكان أن نجنح إلى السلم حتى نستعد ونتهيأ. وليس معنى ذلك أن نتزاور ونتصالح إطلاقا. قضية الصلح حتى مفهوم الصلح فيها إشكالية سنأتي إليها، يعني مفهوم الصلح. القضية الثالثة، إذا اقتضى الأمر توقيع معاهدة بوقف الحرب مع العدو، هنا لا يجوز أن تتضمن هذه الاتفاقية أي بنود مخالفة للعقيدة أو للشريعة أو لحرمات المسلمين، كالتنازل عن الأراضي مثلا لهم، ما يتعلق بالعقيدة في مثلا في قضايا الولاء والبراء، في ما يتعلق بالجانب الشرعي لا يكون هناك تقنينات أو قوانين تتناقض مع الشريعة الإسلامية بسبب هذه الاتفاقية. فهذه قضية مهمة جدا، مثل ما ذكرنا في الآيات السابقة: إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم. لا يجوز أن ينص الاتفاق على تنازل المسلمين عن بلاد المسلمين أو جزء منها. والحقيقة الأمة احتفظت للسلطان عبد الحميد بالوقفة التي وقفها في عدم التنازل عن فلسطين، مع أنه يعرف أن عرشه سيكون هو الثمن لذلك، ولكن لا زالت الأمة تذكره بهذا التصرف الجميل رحمه الله. وكذلك الشيخ عبد القادر الحسيني حاولوا أن يأخذوا من أي وعد أو أي كلام يعطي أدنى شرعية لهم، لكنهم لم يستطيعوا، بل خرج وهاجر حتى لا يضايق في هذا الجانب رحمه الله تعالى. القضية الرابعة، لا يجوز أن يكون عقد الصلح مؤبدا إطلاقا، وهذه قضية مجمع عليها عند الفقهاء لا يخالف فيها أحد. هذا بالنسبة الصلح المؤبد للمقاتل، أي صلح مؤبد مع الكافر عموما أن يكون مؤبدا لا يجوز. بل بعض العلماء يرى أن من يعتقد جواز الصلح المؤبد قد يصل هذا إلى الكفر، لأنه يعني بطلان الجهاد. فهذه قضية في غاية الخطورة، وهي قضية مهمة جدا. ما الفرق بينه وبين رأي شيخ الإسلام في جواز أن تكون الاتفاقيات مع العدو مطلقة دائمة ومطلقة؟ هنا مطلقة أو مؤقتة. مؤقتة نقول والله 10 سنوات، والمطلقة ما فعل النبي صلى الله عليه وسلم صلح الحديبية. ليست مؤبدة. المطلقة هي التي لا مدة لها، ليس لها مدة، لكن أيضا جائزة وليست لازمة. بمعنى يحق للدولة الإسلامية أن تفسخها وتنسحب منها في أي لحظة، بشرط أن تعلم العدو بذلك، يكون على سواء.
فانبذ إليهم على سواء. طيب. فهي ليست محددة المدة لكنها ليست مؤبدة. تمام. وقد تستمر فترة طويلة وقد تقصر، يترك يعني هذا. واضح أن هذه الشروط الجانب المستفيد منها هو جانب الدولة الإسلامية، هذا واضح جدا وهذا مطلب. بل وحتى منظومة الشريعة الإسلامية كلها يعني هي لا تصب تقوم في هذا على الجانب. الضعف، لا تقوم على الضعف والاستسلام إطلاقا. طيب. هي يعني الصلح هو حالة استثنائية. ممتاز. هذه قضية مهمة. القضية الخامسة المعاهدات الدولية، إما أن تتعلق بمصلحة اعتيادية في ظروف اعتيادية، هذه الأمر فيها واسع، وهذه غالبا تكون مع الدول الدول التي في بلادها في دار الكفر. طيب. يعني لما مثلا اتفاقية الأمم المتحدة مع الدول التي في مناطقها لا إشكال في هذا. طيب. القضية الثانية أن يكون مبني على ضرورة، وهذا يكون في التعامل مع المحتل. فالمحتل التعاهد معه ليس إلا ضرورة، والضرورة تقدر بقدرها. ولذلك اتفق العلماء على أن أي معاهدة تكون تحت ضغط الضرورة فإن من الواجب وجوبا على المسلمين الانسحاب منها فور انتهاء الضرورة. وهذه قضية تتعارض مع مفهوم التطبيع تماما يعني. فلا الصلح المؤبد يتوافق مع ولا التطبيع يعني كلها. طيب. واضحة في هذا الجانب. ماشي. خليني أرجع إليك أستاذ جميل. الحديث عن هالهبة الشعبية الحقيقة ربما يدعوني لسؤال مهم. هل تعتقد أنه فعلا جهود التطبيع ستصطدم بممانعة شعبية؟ بمعنى أي فكرة قد تطرأ في أي مكان ستصطدم بهذه الممانعة؟ والله أعتقد أنه فعلا الأمة أوعى من أن تفرط على الأقل في القدس. يعني في أشياء أساسية في القضية الفلسطينية قد لا يعلمها الجيل الحالي. إحنا عاصرناها جيلنا. أنا رحت للدراسة في القاهرة في بالضبط منتصف المسافة ما بين حربين، حرب 67 وحرب 73، يعني في أوج الصراع العربي الإسرائيلي. لأن قضية واضحة أمامنا، في ظلم واقع على أمة كاملة. أنا أتذكر مرة مراسل واشنطن بوست في القاهرة جاء السعودية جاء المملكة هنا بعد غزو العراق للكويت، فكان بيتكلم عن القضية الفلسطينية. طبعا القضية الفلسطينية محور حوار أي إنسان في المنطقة مع واحد أجنبي. فكان بيقول هذه المشكلة معقدة للغاية. قلت له بالعكس، هذه أسهل مشكلة في العالم. لأنه بالصدفة كان وراي في التلفزيون صورة دبابة إسرائيلية في طول كرم والتقرير عنها. قلت له يا أخي القضية في منتهى البساطة، منطقة طول كرم هل هي أرض إسرائيلية ولا أرض فلسطينية؟ إذا هي أرض فلسطينية فالدبابة الإسرائيلية واقفة فيها ليش؟ هذا اعتداء عسكري. وإذا كانت أرض إسرائيلية فالراجل الفلسطيني الغلباني اللي بيخايف من الدبابة ماشي جنبها ليش ما عنده بطاقة هوية إسرائيلية؟ إذا أنت بتتكلم إنك دولة علمانية وبالتالي يتساوى الناس في الدين أمامك. القضية في غاية الوضوح، ظلم كامل واقع على شعبنا، عد على سنوات من الخنوع. يعني أنا للأمة حقيقة أنها تفوق. يجب أن يكون عند كل أمة قدرة لحماية مصالحها. صحيح. بثلاثة أشكال: قدرة عسكرية، وقدرة قانونية، وقدرة اقتصادية. يا أخي غير منطقي أن نشوف الأمة العربية أمامنا العراق تضيع وتختفي، وثم نكتشف فجأة أننا خدعنا في العملية وراحت علينا العراق الدولة العظيمة، ثم نفاجأ أن سوريا كذلك كدولة بتختفي. يا أخي يجب أن يكون عندنا وقفة مع النفس نفكر فيها، إحنا كأمة رايحين لفين؟ يا أخي عندنا موارد كثير، عندنا قدرات كثير، عندنا أساتذة في كل مجال، ليه ما نستغل هذه العملية؟ أمامنا ظلم قانوني واضح للغاية. إذا البعض ترى يتصور أنه ربما لجوء لإسرائيل يخفف عنه ضغوط ما اقتصادية أو سياسية أو شيء ما، أعتقد أنه هذا أكبر خطأ يقع فيه الإنسان، لأن سبب الراديكالية في المنطقة وسبب ظهور المشاكل في المنطقة وجود جسم غريب فيها مستولي على أراضي كاملة لشعب مشرد. صحيح. صاحب الظلم الأممي نفاق أممي. في الإليزيه قابل الرئيس الفرنسي أم وأبو جلعاد شاليط اللي كان محتجز. هذا جلعاد شاليط عبارة عن عسكري خطف من دبابته اللي بتغزو غزة باللبس العسكري. هذا ما هو إنسان مدني، ومع كده نسي
ساكن الإليزيه إنه في ذلك الوقت في 11,000 مدني معتقل عند إسرائيل من الفلسطينيين. فشوف النفاق الأممي يا أخي إلى فين يوصل، والظلم الأممي قبل كده. ما إحنا ما ندافع عن نفسنا؟ أقل ما ندافع عن نفسنا هو على الأقل المقاطعة، حتى هذه نبغى نفرط فيها. طيب سؤال أستاذ جميل، إيش اللي يدفع مثل هذه المجموعات في أي مكان؟ يعني شيء محزن إنك ترى عالم يبادر لزيارة إسرائيل، مجموعة تجار يبادرون، عسكري سابق، كل هؤلاء اختراق واضح لجدار أمة. العجيبة مش كده يا دكتور فهد، العجيب التبرير. واحد بيقول رحت وشاهدت لديهم حبا للحياة. سبحان الله، وما نحن اللي نكره الحياة؟ إضافة إلى كده يا أخي تحب الحياة في بيتك، إنما تيجي في بيته تحب الحياة. أمدح إنسان أقول والله إنسان يحب مثلا الرسم والفنون والفلسفة بس يبغى يمارسها في بيتي أنا، لا، يروح في بيته يمارس حريات، يمارس حب الحياة هذه. بعدين هذا اللي اكتشف فجأة إنهم يحبوا الحياة يعتقد إنه الأطفال اللي ماتوا في غزة قبل 2 كانوا يكرهوا الحياة، إلا ماتوا في مذبح الجنين كانوا ناس يكرهوا الحياة وارتاحوا إنه خلصتهم إسرائيل من حياتهم. يا أخي على الأقل يحترموا عقولنا لما يتكلموا عن كده. طيب. بعدين في نقطة مهمة أستاذ فهد لو أخذت دقيقة زيادة. تفضل تفضل. الذهاب لإسرائيل ترى ما هو خطأ نفسي فقط لهم. إسرائيل عندها قدرة دبلوماسية شديدة وقدرة اقتصادية شديدة على استغلال نقاط الضعف والغباء عندنا. اليوم بالصدفة دي تايم في إسرائيل بتقول، وهذه هنا وتاريخها اليوم أوريها للقراء، بتقول وربطت زيارة عشق فيها وقالت الأمنية بعد الزيارة هذه تنصح الإسرائيليين ب5 مناطق يزوروها في المملكة. 5 مناطق حاطتها وحاطة صورها، بالله ما نخجل، حاطة بالصدفة صورة الوفد. ايش المناطق ال5؟ قلعة خيبر، حطت قلعة خيبر. طيب هذه عشان حطت تيماء، بير هداج حطته، كاتبة بالتفصيل عن انتصار سيدنا علي بن أبي طالب. حاطة في خيبر تفاصيل كبيرة فين الأماكن اللي ممكن تزورها في الوادي، وحطت حتى علي بن أبي طالب إنه هو زوج بنت الرسول صلى الله عليه وسلم وابن عمه. إسرائيل على طول تستغل أي فرصة، ما يجب أن نسلمها أي فرصة. بيننا وبينها صراع، لم يكن صراع عسكري فليكن صراع اقتصادي وصراع ثقافي وصراع سياسي، صراع قانوني. أخي عندنا قدرات قانونية كبيرة، ليه ما نستغلها؟ محكمة العدل الدولية ليه ما نستمر نشتكي فيها؟ ليه ما نستمر دائما وأبدا صوتنا في مجلس الأمن عالي، في الجمعية العمومية عالي؟ ولذلك هذا سؤالي للدكتور سعد بن مطر العتيبي في المسألة القانونية اللي أشار إليها الأستاذ جميل. كيف يمكن أن نستغل التأصيل القانوني في هذه القضية؟ ممكن ننطلق من القضية التي أشار لها الأستاذ جميل وفيما يتعلق بهذا الذي وجد أن اليهود يحبون الحياة. اليهود يعني أدانهم حتى بعض بني جنسهم بالجرائم الحرب، بالإبادة البشرية، يعني هذه الجرائم الكبيرة التي يعني سجلت في يعني منظمات دولية. كل هذه الأمور يعني لا يراها الإنسان، إنما يرى هم حبهم للحياة على جثثنا. هذا الذي يريدونه. إسرائيل الكبرى تضمنت جزء من جزيرة العرب، يعني من بلادنا. يعني الشيكل اليهودي على خارطة تتضمن خيبر وتتضمن بعض شمال المملكة. هؤلاء يعني ليس لهم حدود، ولذلك الحل معهم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. يعني هؤلاء لا ينفع معهم إلا الوقوف بجدية، وقوف. والحمد لله ليس بيننا وبينهم الآن شيء مباشر، لكن أيضا من الواجب علينا، وهذه من نعمة الله عز وجل، أن الشعب الفلسطيني بقي في أرضه ورابط فيها ذكورا وإناثا وسجلوا بطولات هائلة جدا. يعني هذه العقود الماضية كلها لولا أن الله عز وجل سخر هؤلاء الأبطال للبقاء في بلادهم سواء في 48 ولا 67، وإلا يعني لا صارت شيء لقمة سائغة. وهذا الذي الحقيقة حير الصهاينة ومن معهم ومن يريد أن يتبعهم.
هذا الصمود الهائل جدا. فلهذا لا يمكن أن تنكسر الأمة في هذا الجانب. فيما يتعلق بالقرارات الأممية الكثيرة جدا التي صدرت في حق الصهاينة، فيما يتعلق بجرائم الحرب التي مارسوها بالإمكان إدانة الصهاينة بها، وفي بعض الأشياء التي جمعت عليهم وحاول بعض الناس أن يرفع فيها دعاوى، منع بعض هؤلاء المجرمين من دخول بعض الدول الأوروبية. يعني لو بذلت الجهود وكان هناك جهود فعلا جادة سوف يحاصر الصهاينة قانونيا. في الجانب القانوني، في الجانب القانوني نعم. سيحاصر الصهاينة بشكل كبير جدا. غير قضية دعم المقاومة، وهذا جزء من الناحية القانونية، أن أدعم المقاومة لأنها واجبة شرعا وأيضا جائزة قانونا. هذا ومن معه يقول أنا ذهبت من أجل دعمهم والوقوف معهم وتشجيعهم، وبالتالي هذا جزء قانوني حسب زعمه ومن معه. لكن هم يقولون لا نريدك أن تأتي. إذا لم تأتي لمساندتنا نحن فلا نريد أن تأتي وتدافع عن اليهود. بل بعضهم وصف المقاومة بأنها لم تفعل شيء ولم تقتل ولو ذبابة. هذا احتقار لمقاومة هائلة جدا، مقاومة يعني رفعت أو أبقت في الحقيقة للمسلمين وجودا في فلسطين. هذه المقاومة التي يعاني منها الصهاينة وكل أجهزته، فيأتي شخص بكل بساطة ويقول لم يستطيعوا أن يقتلوا ولو ذبابة. يعني سبحان الله، ما الذي يجعل الإنسان يتهجم على المقاومة على الأقل؟ يعني إذا مدحت إسرائيل فلا تتهجم على الفلسطينيين، لا تتهجم على أهل البلد، لا تتهجم على المقاوم الذي يمتلك الشرعية الإسلامية والقانونية في العمل الذي يقوم به. هذه أعمال مقاومة لا يمكن إطلاقا أن نجاري الصهاينة ونصفها بأنها إرهاب. هذا اللي دعاك لما كتبت عن الموضوع في أكثر من قضية وبالذات في الوسم، أشرت إلى أن بعضهم ربما كتب قضايا مخالفة شرعا عقديا من بعض الكتاب الذين أثنوا على اليهود ومقابل ذم إخواننا الفلسطينيين. صحيح، يعني بعض العبارات تصل إلى درجة الولاء اللي هو بالتعبير المعاصر الخيانة. بعض العبارات خطيرة جدا، ومنها هذه القضية أن تصف المقاومة التي يجب شرعا بفتاوى كل علماء الأمة دعمها، يعني وتقول أنهم لم يفعلوا شيء. هذا يعني فضلا عن هذه من صفات المنافقين في التثبيط، وقد يعلم الله المعوقين منكم. فهذه قضية الحقيقة خطيرة، ويخشى الإنسان أن يكون هذا داخل في يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة. فالحمد لله يعني بقينا هذه العقود كلها لم نحتاج إلى أن نتقارب معهم أو أن نقدم لهم أي وعود بشيء من السلم المنافي لوضعهم. اسمحوا لي بفاصل وأعود لمواصلة الحديث مع ضيفي الكريم. فاصل قصير بإذن الله، أعود لمواصلة الحديث حول سعوديون ضد التطبيع هو موضوع هذا اللقاء، وأرجو من الجميع المشاركة في الوسم الموجود في مواقع التواصل. نعم، سعوديون ضد التطبيع. يعلن مجمع الملك فهد لطباعة المصحف الشريف بالمدينة المنورة عن إقامة ندوة عالمية يشارك فيها المختصون والمهتمون بعنوان تعليم القرآن الكريم لذوي الاحتياجات الخاصة، تقويم للواقع واستشراف للمستقبل، وذلك خلال الفترة من 4 وحتى 6 من شهر صفر 1439 هجرية، الموافق من 24 وحتى 26 من أكتوبر 2017 للميلاد، علما بأن آخر موعد لاستقبال أذكار الأبحاث هو 29 من ذي القعدة 1437 هجرية، الموافق 1 من سبتمبر 2016 للميلاد. ويسر المجمع الدعوة للمشاركة في فعاليات هذه الندوة، وعلى الراغبين المشاركة فيها من جهات وأفراد زيارة موقعها على العنوان التالي وتسجيل مشاركاتهم من خلاله. المزيد من الدراما والبرامج التفاعلية، المتعة والتشويق في برامج الأطفال العالمية، كل ذلك وأكثر في قالب من الترفيه الآمن على قنوات شبكة المجد. ولضمان استمرار المتعة ومشاهدة برامجكم المميزة على شاشة أكثر وضوحا ودون توقف أو انقطاع، نود أن نلفت عنايتكم إلى ضرورة التأكد من أن جهاز استقبال المجد في منزلكم يعمل ببطاقة ذكية تبدأ بالأرقام 4 2 والمعروف بنظام إيردتو.
أما إن كان الرقم المتسلسل خلف البطاقة الذكية يبدأ بالأرقام 03 فهذا يعني أن جهاز الاستقبال لديكم يعمل بنظام تشفير قد يتوقف عنه الدعم الفني في أي لحظة. وحتى لا يفوتكم الكثير من برامجنا الشيقة، ولتستمر متعة المشاهدة لجميع أفراد الأسرة، توجه لأقرب نقطة بيع لشراء جهاز استقبال المجد ببطاقة تبدأ بالأرقام 42. ولمزيد من المعلومات نسعد بخدمتكم على الرقم 011 225 7777. شبكة المجد، القنوات الآمنة للأسرة. مرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات في هذا اللقاء الخاص. سعوديون ضد التطبيع هو موضوعنا. ضيفنا في الرياض الدكتور سعد بن مطر العتيبي، عضو الجمعية السعودية للعلوم السياسية، ومن جدة ينضم إلينا مرة أخرى الأستاذ جميل محمد علي فارسي. أستاذ جميل مرحبا بك. أهلا وسهلا. أصوات تقول ليش أنتم كذا معقدين، وهذا كتب على الأقل في صحافتنا، يعني الصحافة التي تقول بأنها صحافة سعودية، تقول أنتم معقدين، إسرائيل تدعو للسلام، إيش اللي يضركم يا أخي؟ الناس اندبحوا هناك، خلونا نطبع والأمور تمشي صح. هذا الذي تقومون به سيزيد المآسي لإخواننا الفلسطينيين. هكذا بعضهم بالنص كتبها في الصحافة السعودية. ممتاز، إحنا معاهم خطوة بخطوة. في عام 2002 أتقدم الملك عبد الله يرحمه بمبادرة السلام انسحاب كامل مقابل تطبيع العلاقات، إلى الآن بنقدمه مجانا. في بيروت أقرت جامعة الدول العربية، القمة العربية أقرت هذا المبدأ وقدمتها كمبادرة عربية. في نفس اليوم رد عليهم شارون قال ما اعتز، بل في نفس اليوم حبس ياسر عرفات زعيم السلطة للعرب كلهم معترفين به في ذلك المكان. إذا مين اللي رفض السلام؟ نحن ولا هم؟ ثم 2009 تقدم ملك الأردن بمبادرة أشمل، قال اضمن بها تطبيع 57 دولة إسلامية، لكن قبل ما يكمل إلقاء بيانه ليبرمان قال له إحنا ما نحتاج بيانات، ما نحتاج مبادرات، أي مبادرة هي تهديد لإسرائيل، نحن ما نحتاج مبادرات. هم جالسين مبسوطين. إذا إيش المطلوب؟ ورقة التوت الأخيرة اللي هي المقاطعة أشيلها ودي لهم هي؟ يا أخي المبادرة السلام العربية أنا أتصورها ببساطة عشان أضرب مثل مرة ساذج لكن هو يمكن يكون يبين لدول الأخوان إذا هذا تفكيرهم. طالب المدرسة لما يبشروا إنه المدرسة طاحت وبالتالي ما عنده امتحانات فما يذاكر، نحن زي كده. نحن قلنا نقدم مبادرة السلام، رفضتها إسرائيل، قلنا بركة يا جامع، لا علينا مسؤولية ولا علينا نبني قوتنا ولا علينا سلاح ولا شيء، نحن اخترنا السلام خيار استراتيجي. بس المنطق بيقول بعد على فكرة الاستراتيجية، خلينا نتكلم شوية كلام استراتيجي. هل من الاستراتيجية إنه لما ما تقدر تكون قادر عسكريا ولا اقتصاديا ولا تبغى تكلف على نفسك في الناحية القانونية وما يفضل لك إلى المقاطعة، هل من الاستراتيجية يا أذكياء الاستراتيجية إنك تسلمهم هذه الورقة؟ أو المنطق يقول غير كده. بعدين نشوف الناحية القانونية، أنا ذكرتها أكثر من مرة، هذه نقطة قوية فعلا نحن بنهملها ولا قد سمعنا إننا دعينا فيها. أقول لك لمحات بسيطة في دقيقتين ما تزيد. تفضل. قانون الحرب، أي قانون دولي يعلو على القانون الداخلي لأي دولة. قانون الحرب أدي لك منه بس لمحات بسيطة. مسك هذا الموضوع أنا في 48 مادة، من مادة 42 ل 56 في اتفاقية لاهاي، واتفاقية جنيف 27 ل 34 47 48. اللي يبغى يرجع لها يقدر يتأكد إنه كلامي مظبوط. من ضمن الأشياء اللي بيقول فيها لا يكتسب المحتل سيادة على الأرض إلا راحوا أخذوا إذن المحتل ولا ما أخذوا إذنه. 2 يجب على المحتل احترام القوانين النافذة في الأراضي المحتلة.
اليوم اللي منعوا فيه صلاة الجمعة في القدس كان احترم القانون المحلي. 3 تحقيق الأمن والسلامة للسكان. هل الأمن والسلامة مضمونا للفلسطينيين؟ تقديم النظافة والصحة والعلاج والإمداد بالغذاء، هذه تشمل غزة، دحين حشرح تفصيل في غزة. يحظر نقل السكان التابعين للمحتل الأراضي المحتلة. كم مرة نقلت وهجرت في الفلسطينيين؟ يحظر العقاب الجماعي، إلى صار في غزة ما هو عقاب جماعي. يحظر أخذ الرهائن، كم رهينة اتخذت الآن عندهم؟ تحظر مصادرة الممتلكات الخاصة، كل أرض في الضفة الغربية على قمة تل أخذت للجهاد العسكري حقهم. هذه النقاط القانونية ما نقدر نرفع عنها. يجي لك واحد يقول لك لا، هم انسحبوا بحركة ذكاء من غزة بحيث يتلافوا مسؤوليتهم في تمديد الغذاء والكهرباء والصحة وغيره إلى غزة لأنها أرض غير محتلة. هذا أشبه بما تكون كلمة باطل يراد بها باطل. لأنه حوالين أنت انسحبت من غزة بدباباتك، لكن حاصرتها ومنعتها من الطيران ومنعتها من السفن ومنعتها من أي منفذ للعالم، وحصرتها وتقول والله أنا خرجت من انسحبت منها. يا أخي انسحب من بحرها، تستطيع غزة تنتج غاز وتصير دولة بترولية، ما تحتاج لا تبرعاتك ولا تبرعات غيرك. طيب أنا هنا لابد، هذه النقطة القانونية ماني شايف احنا نستغلها. إذا سمحت لي أيضا سأشيد حتى لا يفهم، سأشيد ببعض الكتاب الغيورين على هذه القضية ممن كتبوا بكل وضوح وصراحة، مثل وليس هو الوحيد فقط، لكن ممن كتب الأستاذ عبد الله المزهر يقول يا أخي اعتبرهم صهاينة، يا أخي الذين يرفضون التطبيع اعتبرهم صهاينة، تعامل معهم. أنت قاعد تحترم الصهاينة في رأيهم، احترم إخوانك الذين يرفضون التطبيع وهو السواد الأعظم في هذه الأمة، في مقال رائع، وغيره ممن كتب في هذه القضية ووقف مع أمته. الإشادة بهم مطلب كبير. آخر نقطة أستاذ جميل في هالموضوع لو سمحت، وأرجع لك بعد قليل في شيء. إيه؟ لا بس هي النقطة الأخيرة إنه اللي قلت لك إياه عن غزة، لكن بالصدفة في المادة 42 من اتفاقية لاهاي تشمل الضفة الغربية، تقول إذا وافقت السلطة على وجود القوات الأجنبية ويتغير الأمر بالتغير الواقعي يصير without declaration، يعني ما كأنه أعلنت حرب حالة ثانية، طالما الواقع أوحى بالاحتلال إذن هذه المسؤولية على المحتل إنه يقوم بها في القانون الدولي. هذه طبعا الضفة الغربية مثال واضح جدا، حتى اللي راحوا قالوا إنه ما ختموا على جوازاتهم يعرفوا في قرارة نفسهم، يعلموا يقينا إنه إسرائيل سمحتهم بالدخول. طيب دكتور سعد، خليني أقرأ عليك ما كتب في مسألة مهمة وتتكرر كثيرا أو جزء مما كتب. هذا الرفض مرفوض، يقول أحدهم رفضكم للتطبيع. إذا ادعى أصحابها الرؤية الشرعية فإن بين أيدينا فتوى لسماحة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تؤكد على أن هذا الأمر جائز، ومع ذلك وقف ضده في ذلك الوقت نقط ممن سميهم مشايخ الصحوة. يقول الشيخ بن باز يقول وأنتم لماذا ترفضونهم؟ إيش الرد على هؤلاء؟ الرد أتحداهم أن يأتوا بفتوى للشيخ بن باز في هذا الموضوع. تتحداهم؟ أتحدى أي شخص يأتي بفتوى للشيخ بن باز بجواز التطبيع أو السلام الدائم مع الصهاينة. وش الموجود؟ هذا افتراء على الشيخ أو سوء فهم لكلامه. طيب. والشيخ نفسه أثير هذا الكلام في حياته رحمه الله ورد عليه. طيب. لكن إن أذنت لي قبل أن أفوت قضية ذكرها الأستاذ جميل. طيب بس ما ننسى أيضا موضوع الشيخ، نرجع سأعود له، لكن هذه قضية مهمة جدا. هؤلاء القوم يريدون القدس عاصمة لهم، يريدون يعني ليست القضية لأن هم لا يعترفون بأنهم احتلال، هذه القضية المشكلة. والمشكلة أن نصدقهم في هذا الكلام وأن ننسى أنهم كيان محتل لبلد إسلامي. قضية اللاجئين اللي بالملايين في الخارج ولم يعودوا إلى وطنهم، يعني أشياء الحقيقة انتهاكات صارخة يوميا هناك. هذه الجوانب لا يجوز أن تغفل. نعم. فضلا عن أن ننظر إلى قضية اهتمامهم بالاحتلال. أعود لقضية فتوى الشيخ بن باز نعم. رحمه الله التي يحتجون بها، التي يزعم هؤلاء أنها تفيد هذا المعنى. قبل الدخول في هذا، عندنا في الفقه الإسلامي الشيخ بن باز هو عالم شريعة بلا شك. عندنا في مصطلحات الصلح، المتاركة، المسالمة، الموادعة، الهدنة، هذه مصطلحات في الفقه الإسلامي كلها بمعنى واحد، تختلف حسب المذاهب في التعبير فقط. كلها بمعنى واحد، هو المعاهدة المؤقتة لإيقاف الحرب أو المطلقة لوقت معين
بحيث يستطيع المسلمون أن ينسحبوا منها. ليس لها معنى أكثر من هذا إطلاقا في الفقه الإسلامي. هناك مصطلح مقابل اليوم: التطبيع، الصلح المؤبد، السلام الدائم، الأرض مقابل السلام. هذه كلها تساوي بين قوسين التطبيع المحرم بالإجماع. المحرم بالإجماع. خلينا نرجع بس عشان أوضح لي وللمشاهد الكريم. أنت تقول هذه المصطلحات الشرعية التي استخدمها من أمثال الشيخ عبد العزيز بن باز يضعون مقابل لها مصطلحات موهمة، فيفهم الواحد أن هذا المصطلح يقابل هذا المصطلح. هم للأسف يفسرون كلام الشيخ في كلمة الصلح بأن مرادها الصلح الدائم، بأن مرادها السلام، طيب. مرادها التطبيع. هذا لم يخطر ببال الشيخ إطلاقا، ولذلك لما أثير الموضوع الشيخ نفسه رد على هذا الكلام. ما معنى الصلح الدائم؟ ماذا يقول الشيخ نفسه رحمه الله في هذه القضية؟ طبعا الذي يعني استخدم هذه الفتوى فئتان: فئة من الناس الذين هم ضد التطبيع أصلا فظنوا أن الشيخ يجيزه فغضبوا، تمام. والفئة الثانية وظفوا هذه الفهم لصالحه، نعم، بسوء قصد أو بسوء فهم، الله أعلم، يختلفون حسب نوعيتهم. طيب. الشيخ رحمه الله رد على هذا الكلام على من أثاروا هذه القضية، وكان السؤال الموجه للشيخ في الصلح مع اليهود يقول: هل تعني الهدنة المطلقة مع العدو إقراره على ما اقتطعه من أرض المسلمين في فلسطين، وأنها قد أصبحت حقا أبديا لليهود بموجب معاهدات تصدق عليها الأمم المتحدة تمثل جميع الأرض، وتخول الأمم المتحدة عقوبة أي دولة تطالب مرة أخرى باسترداد هذه الأرض أو قتال اليهود فيها؟ يقول الشيخ رحمه الله: الصلح بين ولي أمر المسلمين في فلسطين وبين اليهود لا يقتضي تمليك اليهود لما تحت أيديهم تمليكا أبديا، وإنما يقتضي ذلك تمليكهم تمليكا مؤقتا حتى تنتهي الهدنة المؤقتة، أو يقوى المسلمون على إبعادهم من ديار المسلمين بالقوة في الهدنة المطلقة، وهكذا يجب قتالهم عند القدرة حتى يدخلوا في دين الإسلام أو يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. هذه فتوى الشيخ رحمه الله في الرد على من قالوا إنه يقصد التطبيع. هذا ونفسه رحمه الله بين. طيب. هذا ابتدأ هذا أو عنوان المجموعة الحقيقة من فتاوى المجلد الثامن في الرد على هذه الإشكالية. يقول: هذه أجوبة على أسئلة تتعلق بما أفتينا به من جواز الصلح مع اليهود وغيرهم من الكفرة صلحا مؤقتا أو مطلقا على حسب ما يراه ولي الأمر، أعني ولي أمر المسلمين الذي تجري صالح يديه، للأدلة التي أوضحناها. ويتكلم عن قضية معينة بمفهوم فقهي اللي هي الهدنة بمفهوم القانون الدولي. القانون الدولي الصلح فيه يقصد به الصلح الدائم اللي هو السلام الدائم، والهدنة في القانون الدولي اسمها هدنة فقط لا تسمى صلحا. فلما آتي بالصلح الذي هو تعبير الفقهاء ويقصدون به الهدنة، وأقول لا، المقصود الشيخ بن باز يقصد به الصلح بمعنى القانوني، الشيخ لم يخطر بباله هذه الفكرة إطلاقا. ولهذا اضطر رحمه الله على أن يصدر مجموعة من الفتاوى لتوضيح هذا الجانب، وأن لا يمكن أن أقول، ومعاذ الله أن أقول هذا الكلام، بل حتى تكلم عن قضية التغيير في المناهج، قال هذا لا يجوز إطلاقا وليس له علاقة بالاتفاقية. أيوة. أن يصل الأمر إلى هذا الحد في قضية. فالشيخ لم يتحدث إطلاقا عن التطبيع ولم يخطر على باله. لا حجة لمن يقول بالتطبيع أن يستند إلى فتوى سماحة الشيخ رحمه الله إطلاقا، ولذلك هو قال جواز الصلح مع اليهود وغيرهم، يعني هو يتكلم عن تقعيد عام. أي نعم. وهذا رحمه الله هذه الطريقة الحقيقة مهمة جدا في الفتوى، أن بعض العلماء إذا أتي بمصطلح له معاصر لا يستخدمه. لماذا؟ يقول لأن هذا المصطلح المعاصر قد يحتمل أوجه أخرى، ومع الوقت قد يفهم مثل مصطلح السلام وغيره. ممتاز. فهو يستخدم المصطلحات الفقهية التي لا تقبل التفسير بتفسيرات أخرى، ولذلك هو رحمه الله لما فسر كلامه فسر بهذا المقصود. طيب. الأمر الآخر له فتاوى رحمه الله كثيرة جدا في وجوب معاونة المقاومة ووجوب تحرير فلسطين على الفلسطينيين، فإذا لم يستطيعوا فيستعدوا حتى يستطيعوا. له فتاوى كثيرة جدا في هذا الجانب. تمام. هو وغيره من علماء وهذه الفتاوى جزما أنها تتعارض بشكل واضح مع التطبيع. نعم، ولذلك الشيخ في كلامه منتظم، لكن هؤلاء يتناقضون وسيجدون الكثير من الأشياء التي تناقض فهمهم لكلام الشيخ. أستاذ جميل، أنت من الأشياء الطريفة في تويتر لما الناس يردوا عليك، واحد منهم جاب فكرة يقول أنتم يا العرب تكررون دائما تضييع الفرص الضائعة عندكم، خذوا طالب يقول. وكان ردك الحقيقة صواريخ في هذه. ليش أنت ضد خذوا طالب؟ شوف يا سيدي، الفريق الآخر عنده حجتين دائما وأبدا يدندن حولهما، وما أعتقد في حجتين غيرها. الأولى الديمقراطية، إنه إسرائيل دولة ديمقراطية، والنقطة الثانية الفرص المضاعفة اللي أنت بتقول عليها. شوف يا سيدي، الديمقراطية أضرب لها مثل مرة بسيط وسهل للغاية. تحت هذا الاستوديو في بنك، لو لا قدر الله في الليل جو 5 لصوص استولوا على الأموال اللي في البنك
وقسموها بينهم بمنتهى العدالة بالريال. أنا أصف هذول اللصوص بأنهم أهم صفة عندهم هي العدل ولا أنهم لصوص؟ الديمقراطية ذكرت في إسرائيل واهتمت بها للفلسطينيين واحدة مرة. اتفاقية أريحة غزة أولا علشان يتكون برلمان يقر اتفاقية إلا وقعوها أريحة غزة أولا، حتى لا يجي زعيم عربي آخر بعد ياسر عرفات ينكرها، يقول لك لا هذه اتفاقية أنت موقعها كبرلمان. بعد ما تشكل البرلمان ووقع الاتفاقية انتهى حب الديمقراطية من قلب إسرائيل للعرب. النقطة الأخرى اللي دائما نتكلم عنها الفرصة المضاعفة ونظرية خذ وطالب. طب لو أخذت وطالبت وما رضي يديلك، تقول خلاص والله أنا أخذت بنظرية خذ وطالب. الفرصة المضاعفة أبغى أسأل اللي يتكلم بيها ويدندن بيها، أقول له أسألك بالله، لو جاء واحد استولى على بيتك وكانت الظروف كلها في صف المستولي على بيتك، كأن يكون مجلس الأمن اللي يمثل البوليس مثلا ساعده واداله البيت وطردك في الشارع، ثم جاء بعد 10 سنين حن عليك وادالك غرفة السواق وقال لك خلاص أدي لك غرفة السواق، فيقول لك يا أخي ليه ما تأخذ الفرصة، خذ أحسن من الشارع. أقول له لا، هو يقول لك خذ غرفة السواق بس تيجي معي على كاتب عدل تفرغ البيت. إذا ما تقدر تطالب بحقك استنى يمكن يجي واحد ولدك يكون أرجل منك ويطالب بحقك، إنما لا توقع له على ورقة وتدي له البيت حقك. إلا يقول كده أقول له أسألك بالله، هل لو جاء أحد أخذ بيتك تروح معه كاتب عدل توقع له إياه، وإلا تعند وتصير زي كأنك بلاش أقول الصفة ومصر على أنك ما تقبل بالتنازل؟ طيب يعني أنت ضد هذا المبدأ تماما، لا الأولى ولا الثانية كما يا سيدي. خذ وطالب بإيه؟ إسرائيل بتطالب الآن بعمل مزار أبو حصيرة، واحد يهودي مات في مصر والآن بيطالبوا به، يقول لك هذا المزار حقنا. بيجن مش طلع أمام الناس بكل وقاحة طالب بالأهرام، قال جدودي اللي بنوها. الآن يطالب نضحك على نفسنا بسذاجة نقول والله خذ والطالب. الأماكن الخمسة والآن هنا كاتب إنه يطالب بخيبر، الله لا يجعلنا نعيش إذا كان يبغى نشوف أحد منهم دخل فيها. آمين. يبغى يجي كإنسان مسالم كالآية التي ذكرها الشيخ في الأول، أقول أهلا وسهلا، أديت حقوق الناس حقوقها، ليس بيني وبينك إلا الإقساط، أقسط لك وتقسط لي. نعم. طيب سأعود إليك بعد قليل في قضيتين مهمتين تبقيت معي أستاذ جميل. الشيخ سعد أيضا في هذا الجانب يتحدثون كثيرا عن استدلالات صلح النبي صلى الله عليه وسلم مع اليهود في أكثر من موضع. في دقيقتين كذا سريع إذا سمحت. هم يحتجون بمثل هذا الكلام، لكن الحقيقة لا حجة فيه، ولا حتى في قضية صلح الحديبية ولا في صلح الرملة صلاح الدين الأيوبي رحمه الله. هناك أوجه عديدة الحقيقة لبطلان هذا الاحتجاج. أولا أن اليهود في العهد النبوي لم يكونوا محتلين لبلاد المسلمين، هم في الأرض التي كانوا فيها قبل الإسلام، فليس هناك أي احتلال منهم لأرض المسلمين. هذه قضية واضحة جدا. والمعاهدات معهم هي إما معاهدات مؤقتة أو مطلقة، إذا ليس هناك معاهدات مؤبدة إطلاقا في هذا الموضوع. هذه أول قضية. القضية الثانية مصطلح الصلح يختلف جوهريا عن مصطلح التطبيع مثل ما ذكرنا. والصلح يقصد به المسالمة المؤقتة عند جميع الفقهاء ولا إشكال في هذا، إذا لا يوجد شيء اسمه تطبيع في العهد النبوي إطلاقا. القضية الأخرى بالنسبة يعني الصلح الدائم الذي يتم بمقتضاه الدخول في جملة من الاتفاقات الثقافية والاقتصادية والأمنية، هذه النبي صلى الله عليه وسلم لم يفعلها مع أولئك إطلاقا، تغيير مناهج إطلاقا، بل حتى المطالبة بعدم قراءة الآيات المتعلقة باليهود في الإذاعة، يعني وصل إلى هذه الدرجة. واليهود الحقيقة اللي يقول خذوا طالب، اليهود لا يعطون أصلا، هم محتلين الآن ويريدون المزيد، وعندهم شيء أوسع من هذا. آخر قضية إذا سمحت. لاحظ النشيد الوطني بس اليهود، خلينا نسمع. أيوة. النشيد الوطني يقول النشيد الوطني: طالما في القلب تكمن نفس يهودية تتوق، وللأمام نحو الشرق عين تنظر إلى صهيون، أملنا لم يضع بعد، حلم عمره 1000 سنة أن تكون أمة
حرة على أرضنا، أرض صهيون والقدس. هذا موجود في المصطلح الإنجليزية يعني السلام حقهم. أناس لا يريدون إطلاقا الرحيل. فيما يتعلق بالاحتجاج بصلح الحديبية، مثل ما ذكرنا، هذا صلح أصلا مؤقت ب10 سنوات. صلاح الدين مع الصليبيين كان صلح أيضا مؤقت ب3 سنوات، وأخرجوا إذن وأخرجوا. طيب. يعني المسلمون يعني حافظوا على الأقل، لم يسلموا ولم يتنازلوا عن أرضهم للصليبيين قرابة 200 سنة، لكن في النهاية استردوها. أستاذ جميل، سعوديون ضد التطبيع، آخر رسالة لك لمن شارك في هذا لو تكرمت وباختصار. أقول باختصار شديد، بلدنا ليست بلد عادية، نحن بلد الحرمين، نحن 1,500,000,000 مسلم يتبعونا لموقعنا. لا نطبع حتى لا نضطر من يطبعوا معنا، نطبع في حالة سلام عادل للجميع. لم ينكر أحد مننا السلام العادل، لم ينكر إعطاء كل إنسان حقه. ونقطة أخيرة معلش، المناهج ذكرها الدكتور. قبل حوالي 15 سنة توماس فريدمان كتب مقالة إنه 3 كتاب سعوديين زعلوه شيء زي كده. أنا كنت بالصدفة أحد دول الأشخاص. كان بيتكلم بيقول المناهج هي سبب العنف ضدنا. قلت له إحنا ما لنا عنف ضدكم، هذول 15 سعودي ما لنا صلاح بهم، نحن أرسلناهم ودربناهم. لكن مع كده هو قال، عفوا ما قال مناهج، قال كلمة الكتاب المدرسي. قال مشكلتنا الكتاب المدرسي عندكم. قلت له لا، مشكلتكم معنا التلفزيون اللي ورا ظهرك. شوف دير ظهرك، شوف ايش اللي بيصير. كان وقتها في تقرير عن مذبحة جنين، قلت له شوف المنظر، هذا المنظر هو اللي بيخلق العنف في المنطقة. لو كان في عدالة حقيقية، لو دولتك نظرت للحق ايامها كانت استخدمت الفيتو ضد لجنة تقصي الحقائق، مجرد تقصي حقائق رفضتها. طيب إنما رسالة الأخيرة للمطبعين، أقول له يا أخي بكل وضوح، أنت إما مقتنع إنه لنا حق هناك أو ما أنت مقتنع إنه لنا حق. ما لنا حق هناك أنت وقناعتك حر، لكن لو لنا حق هناك يا أخي لا تكن إمعة، كن راجل وطالب بحقك. ما تستطيع أن تطالب بحقك لا تتنازل عنه، يمكن يجي ولدك أرجل منك يطالب به. الأستاذ جميل محمد علي فارسي كان معنا من جدة، شكرا جزيلا لك أستاذ جميل. عفوا، شكرا جزيلا لك وشكرا للمستمعين، وشكرا على سعة صدرك على شكرا لك النقاش هذا. شكرا. أيضا كان معي من الرياض الفضيل الدكتور سعد بن مطر عتيبي، عضو الجمعية السعودية للعلوم السياسية. أشكر لك دكتور. الله يبارك، شكرا لكم. شكرا لكم أنتم أيها الإخوة والأخوات على طيب المتابعة. تحدثنا تحت موضوع سعوديون ضد التطبيع، وسنبقى بإذن الله كذلك لا للتطبيع. شكرا لطيب المتابعة، شكرا للزملاء الذين صحبونا في هذه الحلقة. ألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.